ازاي تحول الصورة بتاعتك من كده لكده او من كده لكده؟ اول حاجة هتروح تطبيق بيكس ارت، تضغط على عمل مشروع جديد وهتختار الصورة اللي انت عايز تطبقها عليها. تضغط على الفلاتر تحت، تسحب الشريط من اسفل لحد ما تلاقي كلمة artistic، تضغط عليها وتسحب الشريط ده لحد ما تلاقي كلمة قص او كلمة شير بالانجليزي، تضغط عليها ضغطة وهتضغط ضغطة كمان عليها وهتسحب الشريط ده تخليه 100، وتضغط على الشرط اللي هما جنب بعض دول، أيوة دي، وتضغط على مسح، بعدين تضغط على شيب أو شكل، تضغط على الدايرة، بعدين اضغط على invert أو اللي هي عكس. هتروح على الوجه وتصغر أو تكبر الحجم على أساس ما انت عايز تعمل. بس كده يبقى معاك الصورة، هتسيفها من فوق. بس كده، لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. مع السلامة.